السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، رئيس الحفلة المبجل والحاضرون الكرام، أريد في هذه الحفلة الميمونة المباركة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. انتهاذا هذه الفرصة الثمينة الغالية، إخواني وأحبائي، إن هذه شهادة تاريخية لا ترد، وحقيقة لا تجحد، وكلمة لا تنكر، أن الرسالة المحمدية هي الرسالة الأبدية السرمدية من رسالات الله التي جعلها للناس كافة، أحمرهم وأصفرهم، أبيضهم وأسودهم، عربا كانوا أو عجما، لأنها هي الرسالة الوحيدة التي أعلنت أن الدنيا خلقت لكم وأنكم خلقتم للآخرة، وأن الأمم على اختلاف طبقاتها ومستواها سواسية كأسنان المشط في نعم الله وآلائه، وأمر نبيه أن يعلن مجلجلا مدويا: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي إلا بالتقوى، كلكم من آدم وآدم خلق من التراب. أيها الحاضرون الأجلة، إن الرسالة السابقة التي جاءت من قبل بعثة نبينا صلى الله عليه وسلم كانت مختصة بزمن أو مكان، وكل كتاب سماوي وصحيفة إلهية نزلت كانت مختصة بقوم أو شعب، وكل دعوة جاءت بها الأنبياء السابقون كانت لمنطقة أو سقع أو لبلاد وقطر. ولكن اعلموا أيها الإخوان أن نبينا صلى الله عليه وسلم بعث رحمة للعالمين كما أشار إليه القرآن الكريم: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، وبعث بشيرا ونذيرا، كما قال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأن الرسالة التي جاء بها محمد صلى الله عليه وسلم تنادي بأنها كاملة شاملة تامة، لا نقص فيها ولا شذذ ولا عيب فيها ولا عوج، كما أشار إليه في القرآن الكريم بقوله: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.